عطيني 30 دقيقة غادي تكون صاوبتي هاد الكيمه ديما من الصفر للاحتراف حتى لهاد ال niveau هذا اللي انت كتشوفو دابا. اليوم غادي يكون part الثاني ديال حائط الموت اللي كنخدموا فيه في اللعبة ديالنا. انا مطور العاب مغربي، مرحبا بكم في هاد ال page هادي اللي كندير فيها صناعة الالعاب بالمجان، يعني ما كنحتاج حتى شي حاجه، ما تخلص شي درهم، يعني ما عليك غير انك تكون عندك العزيمة وتكون عندك الصبر باش انك تقدر تتعلم شي مهارة جديده. وفي الصيف هذه فرصة زوينة بزاف انك تتعلم هذه المهارة هذه، راكم عارفين شحال فيها هاد الفلوس، وراكم عارفين بان المغرب ولا كيعطي قيمة لهذا المجال هذا. رجعوا تفرجوا في السلسلة من الاول في هاد ال page هادي، راهم كاينه فابور. ويلا نبداو، ما نطولش عليكم. المهم like، commentaire، sub، ويلا نبدا. اول حاجة غادي نمشي عند هاد البلاصة ديال hierarchy وغادي ندير add square كيما مولفين كنديروه، وغادي نمشي عند transform ديالو وغادي نبدا نلعب في position وال scale ديالو بهذا الشكل كما كتشوفوا. غادي نبدا نقاد ليه القياس ديالو على حسب ديك الارض اللي لتحت اللي انا ما بغيتش نلعب يقيسها. وغادي ندوزو عند sprite renderer، هنا غادي نمشي عند ال color ديالو وغادي نردو ليه transparent عن طريق هاد الخاصية اللي لتحت اللي كتشوفوها، غادي نردها zéro. وغنمشي عند add component وغادي نعطيه box collider 2D. هاد ال box collider 2D هو اللي غادي نخدم به في السكريبت ديالي. وغادي نجر هاد ال shape هذا اللي درنا دابا، غادي نقربو لتحت حدا الارضية ديالي باش يكون كاين تماس بيناتهم، غير باش ما يكونش داك الفرق. وغادي نعطيه في subtraction layer 6 وغادي نعطيه في ال tag ديالو finish. وغادي نمشي غادي نفتح السكريبت ديالي وغادي نمشي لتحت ديك ال function ديال on collision enter 2D وغادي نبدا نكتب هاد الكود هذا. هاد الكود هذا ديال if statement اللي غادي يكون فيه انه اللاعب الا قاس هاد العنصر اللي عنده ال tag ديالو finish كما درنا ليه قبيلة، راه بغيت اللاعب يموت، يعني une fois تقيس داك الارضية غادي تموت. ودابا غادي نمشي نشوفوا اللعبة ديالنا واش خدامه. انا علاش تعمدت ندير هاد الخدعه هادي باش نصعب stage على ال gamer اللي غادي يلعب هاد اللعبة هادي، ومازال غادي نصاوب بزاف الحوايج مستقبلا ان شاء الله. انا هنا زربت بغيت نقز زعما الساعة جات في راسي مت، غادي نحاول عاوتاني غادي نلعب à zéro وغادي نشوف عاوتاني واش نقدر انني نربحها. هنا غادي نصبر ما غاديش نقز، غنحاول ما نزربش حتى نشوف القضية عندي هي هذيك. كما كتشوفوا غادي نحاول دابا نقز، كما كتشوفوا جيت فوق ديك الارضية، ولكن غادي نمشي عليها بشوية باش ما نزلقش منها ونطيح على ديك الارض، وغادي نسقط عاوتاني نعاود اللعبة à zéro وغادي نموت. هذا الشيء هو الفكرة ديالنا في هذا ال trick هذا اللي درنا دابا. ما تنساوش يعجبكم فيديو، like، commentaire، sub، ونتلاقاو فيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.